شكر كل رجل من ظهر رجل، بس نحن بدناش العالم السيئة تصطاد بالمي العكر. نحن وطنيين، قدمنا شهداء وقدمنا جرحى من يوم يوم. نتمنى منكم لا تخلوا حدا يصطاد بمي العكر. بده ينزع الوقت. إياكم حدا يفوت منكم من الناس الفاسدة ويحرف مساركم الإنساني الصحيح الديان الأخلاقي اتجاه وطنكم. وإذا عرفتوه مفوضين من عندي بتعرفوا شو تعملوا. حياك شيخ. ابشر يا شيخ. ما بنقبلش نكون ذيل لحدا، اللي بده يقف معنا وذيول للدولة ما يقفش. يلا حي شاربك. في فصيل ملحة بيتشكل مع أهل الدين وانتو شباب البلد أهل ملح بمعيتكم، نقبلش حدا يكون ذيل للدولة. ها أول شيء ما بدنا ذيول للدولة، اللي بده يوقف معنا بدي ذيل للدولة. يلا حي.